يا ابني انت سواك هيجي. دكتور الحقني. مفتوح فتح هذا. محمد اعطيني الكتر. تذكري شلون ذاك يوم تنوع للبنيه. عم انت والله بطرانه، ما تشوفين الولد هي مال غيره. دكتور يا مال عرك اعطيني درنفيس خله خيط روح راح اموت. انا ما اظل وياك دقيقة، انت شلعت قلب وخاين. دكتور يا مال غيره انا راح اموت، لحقوني الله لا يوفقكم. طلقنا اقول لك. ما طلقت ما طلقت. ولك طلقها من خرب اهلها، تعال خيطني. محمد تريد حساب بابجي تلقى متجر علاقة. عم الرابط بال bio بس خلصوني. اقول لك طلقني هسه طلقني. ولك عم طلقني على والدي، انا اعطيك خالتي والله بس تعال خيطوني. عم ما طلقت، هسه هي مال مشاكل هسه بربك انت. متى ثاني في مال. خرب اهلك مات الولد، انت طالق يلا ولي. ما طلقتها من البداية، لما متيت خرب اهلك.